اه اه تعبتني يا احمد. طب اعمل لك تاني يابا بالراحه يابا. تعبان خالص. اعرفها انا عمليه البواسير دي والله صعبه اعرفها. مش قادر خالص يا احمد. حس بهوا في كل ناحيه. حس نفسي منفوخ زي البالونه وحطير. هي كويسه؟ خلاص يا ولدي براحتك يا ابوي. خش يا ابوي. الو. ايوه يا ابو حميد، رايقه يا حبيبي، منزلين ابوكم العربيه ناظركم شوياتي. ماله تعبان شويه؟ عامل عمليه في فدنه يا حاج. ألف مليون سلامة عليه. وانتوا فين ضلك يا حبابا؟ البيت والله لسه داخلين والله البيت. والله في البيت ما تحركنا. يا ابوي. لا ما تجيش والله، عمليه بسيطه ذي. لا انا جايكم برضو. الحاج سعيد ولا الحاج سعيد جاي على طول. سلام. تعال حاج في انتظار. سلام. ابوي يابا مين تكون بتكلم مين يا ده عم شوقي وجاي. ايوه اكون قلت له يا ابوي قلت له عامل عمليه فدنه. ايوه عشان ده زي نشر الستة حيزحف البلد كله، واي حد يجي من قرايبنا من عمامك من اي حد قول له عامل عمليه في ودان. انت عارفني انا بتكسب. عارفك يابا والله. يابا هي على الماك جامد يابا. يابا يا بتعمل ايه يابا؟ يخرب بيت ابو اهدى يابا امسك نفسك. ايه اللي انت بتعمله؟ والله بشوفك. امسك نفسك عشان عم شوقي جاي. يا ابوي مش عارف اعمل معاه ايه الراجل ده. انا امسك نفسك. ايه اللي خلاه يجي؟ كان قلت له ما يجيش. قلت له والله يابا هو صمم. مين؟ يا حاج سعيد. حق شوقي. ايه يا عراب؟ الف سلامة. تفضل حق شوقي. يا ابو حميد. يا عامل حاج. يا اخبارك؟ تمام. مالوي متى عملتوا العملية دي ومتى رحتوا؟ والله عملناها النهارده الصبح يا حاج. الف سلامة. الله يسلمك. سلمك يا حاج، ما نجيتاش في حاجه وحشه والله. ليه ما سمعتوش حد؟ ما رضيناش والله نقول لحد يا حاج. ودان انت عارف وداني. ها؟ تعرف وداني مش بسمع منها من انا وصغير. ودانك يعني ليه؟ طب ما قلتوش كان رحنا معاكم المستشفى؟ ما مش مستاهله والله حق، عمليه بسيطه وما رضيناش نقلق حد يعني. لهوي. ما تعصبش عشان الجرح يابا. ليه هي الودان ياك بتتعب للدرجه دي؟ يا حاج علمها وحش. ويا الدكتور قال لكم كويس؟ لا كويس الحمد لله، ادانا علاجه وهنشوف ان شاء الله يبقى كويس. خلي بالك هو الحاج سعيد من هو صغير ما بيبطلش لعب فيها. ها؟ بطل شيء؟ احنا وصغيرين كنا مع بعض في المدرسه. يعني عشان تبقى برضه فاهم الكلام يا بابا وتعرف ابوك ايه اللي تعبه. خلاص يا شوقي عملت العمليه خلاص. كنا صغيرين في المدرسه مع بعض في الدرج. كان يقعد ما يبطلش لعب فيها، يجيب معاه حته قلم جاف كان محنده، كان يدخله في الخرمه. ايه اللي بتقوله ده حاج؟ خلاص يا شوقي تعرف؟ ويقعد يلعب جوا يلعب، واخر المتمه شوف الفجر بتاعه مش مكفي القلم الجاف. كان قال لي قال هات صباعك يا شوقي، كنت احطه له في الخرمه. ايه اللي بتقوله ده حاج؟ يا راجل احترم نفسك. خلاص يا شوقي. خلاص يا شوقي خلاص عشان مش قادر انا. مش هقول لك على الحاجات يا حبيبي عشان ما تعملهاش تاني، عشان الودان دي بصراحه يعني دي نعمه كبيره حافظ عليها. ما خلاص يا حاج. اقعد العب خلاص يا حاج. العب بصباعي ما كنتش اقرف مني. كنت العب بصباعي واطلع اي حاجه يا راجل ايه اللي بتقوله ده؟ يا راجل عيب احترم نفسك. فاهمني؟ خلاص يا شوقي خلاص روح انت. واخر المتمه كان معاه حته مفتاح طول كده، تلاقيه ناقته في الخرمه من جوا، ما اعرفش ازاي كان بيخش. يا مش قادر انا. يا راجل عيب، يا راجل اللي بتقوله ده احترم نفسك. عيب ايه مالكم يا اخواننا؟ مش بنقول اللي حصل احنا وصغيرين. حصل ايه يا راجل؟ يا راجل اللي بتقوله ده. مش الراجل الفقري ده. يابا ارتاح انت ارتاح. ايه اللي حصل؟ يابا مش ودانه تعبان. انا حقول يابا مش قادر. ما تقولش هو على كده جلسنا وفضحنا. حبيبي مش هقول. ايه حصل؟ فهمونا يا ابوي ده مش عامل ودانه. من عامل ايه؟ عامل بواسير. قلت له ارتحت. يعني انت عاجبك الكلام بيقوله ده صباعه؟ بضحك عليه يا حاج. ومتى عملها البواسير ده؟ عملها النهارده الصبح. ايه اللي ضحك يعني في الموضوع؟ مش قادر. وده اللي فيه بواسير ده؟
امال ايه يا حاج، مش بني ادم زينا؟ عملها لك البواسير يا حاج سعيد. خلاص روح يا شوقي روح، عشان مش قادر انا اعصابي مش قادر. يا بوي ما كان يومك يا حاج سعيد. لما اروح لما اروح عادي اقول للناس تاجي تزوره. لا ما تقولش لحد عامل البواسير عشان انت عارفه. لا ما ينفعش برضه، الحق سعيد ليه جمايل كثير على الناس والناس تاجي تزوره. خليها ودنه يا عم شوقي. الحقونا يا ناس، الحق سعيد عمل عملية البواسير. حيجلسنا جراسك ودحين شنو على الصفحات ده مش بلبس بالقفوله. لكن يابا صح انت كنت تحط فيها المصاج. قوم من هنا